الكتاب المقدس بيقول إن آدم عاش 930 سنة وخلف بنين وبنات. تكوين 5:4. يعني ببساطة كان في وقتها عيلة كبيرة جدا بدأت تتكون بسرعة. قايين قتل هابيل. في أول صفحتين من الكتاب المقدس الإنسان بيقع، وفي الصفحة اللي بعدها الإنسان بيقتل. قايين وهابيل أول إخوات وأول جريمة قتل في التاريخ. الكتاب بيقول: وعرفت حواء آدم امرأها فحبلت وولدت قايين وقالت: اقتنيت رجلا من عند الرب. تكوين 4:1. انت عارف إن اسم قايين معناه اقتناء أو امتلاك أو سلاح؟ حواء قامت فاكرة إن قايين هو المخلص الموعود اللي الرب وعد بيه في تكوين 3:15، لكن المفاجأة قايين طلع أول مجرم. أما هابيل اسمه معناه بخار أو لا شيء أو مؤقت، اسم مأساوي كأن أهله شايفينه ولا حاجة، لكن هو اللي طلع مرضي عند الله. قايين قدم ثمار أرض، وهابيل قدم بكر غنمه وشحومه. في ناس بتفتكر إن المشكلة في نوع القربان، لكن النص يقول: نظر الرب إلى هابيل وقربانه ولكن إلى قايين وقربانه لم ينظر. يعني الله رفض الشخص قبل ما يرفض القربان. ليه؟ التقاليد اليهودية القديمة بتقول إن هابيل قدم بإيمان وتضحية حقيقية، أما قايين قدم فضلات المحصول مش الباكورة. قايين قتل أخوه. أول جريمة في التاريخ ملهاش دافع واضح ولا حتى مذكور فيها سلاح. التقليد اليهودي بيقول إن قايين ضرب هابيل بحجر، لكن كتابات تانية قالت بسكينة الذبيحة. وفي التقليد القبطي يقال إن قايين ضربه في راسه أثناء تقديم القربان. يعني القتل حصل قدام المذبح، مش دم عادي، ده دم بيتكلم. الآن أنت ملعون من الأرض. دي أول مرة الله يلعن إنسان بشكل مباشر. آدم اتطرد، لكن قايين اتلعن. قايين بقى خاف يتقتل. طب انت هتيجي تقول لي يتقتل من مين؟ ما مفيش غيره هو وهابيل بس. هقول لك عشان انت حبيبي بس. الكتاب المقدس بيقول إن آدم عاش 930 سنة وخلف بنين وبنات. تكوين 5:4. يعني ببساطة كان في وقتها عيلة كبيرة جدا بدأت تتكون بسرعة. قايين قتل هابيل وهو كبار كفاية يقدموا ذبيحة، يعني مش طفل، ممكن يكون بقاله سنين. ولو آدم خلف في عمر صغير نسبياً 100 سنة مثلاً، يبقى في الوقت ده كان في نسل كتير جداً من ولاده وبناته وأحفادهم. النتيجة قايين فعلاً خاف من واحد من إخواته أو من ولادهم يقتلوا طارة لدم هابيل، وده واضح من كلامه: كل من وجدني يقتلني. تكوين 4:14. راح لأرض نود، مكان اسمه التيه، وده كان مناسب تماماً لأنه ما كانش تايه في الأرض بس، كان تايه بعيد عن الرب. أول مدينة في التاريخ. لكن الغريب قايين بنى مدينة ودعا اسم المدينة كاسم ابنه حنوك. تكوين 4:17. يعني أول واحد يبني مدينة في تاريخ البشرية هو أول قاتل في البشرية، مش نبي، مش رجل صلاة، قاتل بيحاول ينسى خطيته ببناء حضارة. دي كانت مدينة بلا مذبح، بلا توبة، بلا عبادة. نسل قايين عبقرية لكن بعيدة عن الله. قايين خلف حنوك، وحنوك خلف عيرد، وعيرد خلف محويائيل، ومحويائيل خلف متشائيل، ومتشائيل خلف لامك. وهنا بيبدأ جيل مختلف تماما. لامك أول راجل ياخد زوجتين، فاتخذ لامك لنفسه امرأتين. تكوين 4:19. أول تعدد زواج، أول انحراف عن تصميم الله الواحد للزواج. في الفيديو الجاي هنتكلم عن شجرة عيلة قايين ووصلت لفين، وشجرة عيلة شيث. ما تنساش أهم حاجة تقول لنا عاوزيننا نتكلم عن مين بعد كده، وشير للفيديو.